شيلوا الاسلحة، شيلوا الاسلحة. اوه baby، هلا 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 هلا. شو عم يعمل؟ شو عم تعمل؟ شو عم تعمل؟ شو عم تعمل انت وياه يا ولد؟ يلا يلا جيتك جيتك، تعال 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 تعال. لب. اللي هرب عليه معلش روح، مسموح. اللي هرب عليه روح عليه بهرب. تعال شو عم تعمل؟ تعال تعال تعال، حاط حشيشه، حاط حشيشه مو هيك. انزل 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 انزل، خلينا ناخذ الفرصة. اوه تعال هون، تعال هون عبد الله، واحد هناك شوفوا هذيك المنطقة معلم. وين رايح؟ وين رايح يا جميل؟ okay. ايش هذا؟ ايش قد انت تما؟ هذا شو وضعه هذا good man؟ فاصل مش فاصل؟ يلا روح روح، يلا روح اهرب اهرب، يلا روح اهرب اهرب، يلا روح روح. مقبرة، فوت فوت على الكلوكا مقبرة. اوه damn معلم، شفت واحد معلم، شوف شوف شفتها، شفتك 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 شفتك. تعال تعال تعال، هذا شو عم هذا؟ وين رايح هذا؟ شو عم تعمل؟ شوف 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 عبد الله، تعال عندي تعال يا اخي، وين متخبي يا اخي؟ مبين اقسم. يا دمه خفيف قوي. حاولت انسيت. ايوه عمل ده، ايوه اسطورة. يا الله والله يا اخي لو كنا بنعرف. اوه شوف شو شفت، والله شفته معلم من بعيد بعد يا اخي، والله كفو. خلينا نلبس البرتقالي شباب، ترى هي ترى فكرة خبيثة من كودمان. شفتك. تعالوا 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 تعالوا. Wait a minute. لا هذول لا، انتم اساطير معلم، انتم اساطير انتم. هاي والله طول بالك، خلاص ما في ما في ما في ما في. okay معلم، هذا ماني شايفه، انا على اساس هذاك ماني شايفه. okay ماني شايفه، هذا حشيش ماني شايفه. إيه انا ماني شايفك، انا ماني شايفك. ايه انا ماني شايفك، ماني شايفك، ايه ماني شايفك. خلاص ايوه ارجع خليك. نبي محمد دي لا يجيب لي جلطة، ما حد هيجيب لي جلطة غير ده. وين رايح؟ وين اما تضحك يا اخي. لا ما اتفقنا يا معلم. ادخل ادخل ايفوكس شوي على يلا يا شباب شوفكم، يلا سلامات. هذا نكمل معنا. علي علي تعال شوف شوف، تعال عند، تعال شوف. جايك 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 جايك. I'm coming I'm coming. يا اخي لو كنا بنعرف نعمل نايم الاول الغميضه، شايف فايد الغميضه يا اخي، رح نكترهم يا اخي. هات نشوف. واقف ورا هلا حبيبي والله. هات شوف شعراتك معلم، شعراتك احلى شعرات والله. يلا روح. والله يا علي في ناس، في ناس فوت من جنبهم ما شفتهمش يا علي. والله تكذب والله، داروا لك الخدعه. ثواني معلم ثواني. انت بتلف من مكان وما بيلفوا من المكان الثاني. اوه لا لا، هاي معلم، هاي فهمانه، هاي فهمانه كثير، هاي فهمانه كثير معلم، كثير كثير فهمانه هاي. حط ثلج كمان، حط ثلج كمان، حط ثلج. طب خلينا نضحك شوي عليها. ابلع ابلع على اللوبي. يلا اللي بعده شباب، ما في حدا متخبيين هون يا شباب؟ ترى الشباب والله مكترانين معلم، هدول كترانين يا اخي. عندكم 3 اماكن تخبوا فيها بس من البيوت اللي بيك هدول، تمام؟ مكان سري معلم. عندكم هذا البيت المزرعة، بيت المكسور، بيت البلكونه، والبيوت الموجودة على اليسار هدوليك اللي هون، تمام؟ فقط لا غير. والخراب الموجود هناك فقط لا غير. يلا شباب راح اروح انا، يلا روحوا يتخبى، يلا روحوا روحوا تخبوا، روحوا روحوا روحوا. يلا بيت المزرعة، بيت البلكونه، انا ما راح اشوف شيء، راح اعمل هيك بشكل سريع. يلا معكم 20 ثانية معلم وجايكم. نفتل نغمض الوضع معلم، يعني هيك نعمل هيك يعني نغمض. فهمت علي؟ انا هلا ما عم بشوفهم، مغمض عيني، انا كمان مغمض عيني حتى بالحقيقة شباب والله. يلا يلا وراي، جيتكم جيتكم يا جميلين والله. اذا قلت ما لو كنا بنعرف نعمل هاي معلم من اولتها وخلاص وحبيبي والله. كنت راح تكون احسن. okay okay okay، وين؟ عم بسمع صوت؟ ريسبكت، ادخل على البيت ريسبكت. okay هون معلم مكان بلوس، ما في حدا. ما شفنا هون، ما شفنا هون. هذوك البيوت اللي ورا البيت المكسور مسموح بيهم ولا لا؟ ايه هذوليك تحت بيوت البيت المكسور. اي بيوت؟ اللي على يمينك اللي تحت هذوك مسموحين ولا لا؟ تحت ايه هذول مسموحين تحت، تحت البيت البيك، منطقة البيك يعني باختصار منطقة البيك. معلش منطقة البيت يعني بكل البيوت اللي موجودة بالبيك. ايفوكس بعد كثير ايفوكس. يلا روح معلم، الجولة الثانية يا شباب، الجولة الثانية معلم. هات نشوف بشكل سريع منطقة ال peak، يعني بيوت ال peak اكثر من هيك معلم ما يمشي الحال. بعدين تكبر هلا منطقة كبيرة كثير كبرت، ثواني شوي. okay man. شجرة. وين هذا؟ راح اكشفكم، راح اكشفكم. اطلعوا. شفتك يا جميل. وين وين هذا؟ يلا وين متخبيين هذا؟ وين؟ يلا والله يا زلمة، والله اقسم بالله لولا هي هذا معلم لكنت والله لك شفته والله العظيم. لكن في واحد مثل عشان ما ثواني هذا وين كان؟ وين كان هذا؟ يلا ما شفته انا. هذا عمل لك اللفة. عرفت كيف؟ هو أيوة. كان بالبيت المكسور، انت لما رحت على البيت المكسور هو رجع. ايوه يا عروس يا جميل، تعال هون، تعال هون، تعال هون والله وين؟ تعال هون. what هذا شو عم يعملون معلم؟ what خرب بيتك يا زلمة، خرب بيتك يا الله، يخرب عقلك، اقسم بالله شيء مو طبيعي معلم هذول. يلا حبيبي والله. okay شباب يلا تعالوا تعالوا على الجسر شباب، تعالوا يلا المرحلة الأخيرة شباب. اسطورة، باقي اثنين شباب. okay هذا غلط علي ابو الازرق، هذا غلط. تمام هلا راح ادوخهم، راح ادوخهم معلم، هلا راح اعمل بشكل مستمر. هذا اللي على اليمين غلط. قفز هذا. لا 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 ما راح، بس راح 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 اخليهم هيك، خلي بالك. هالمرة راح اوقف هلا. يلا مقبرة. لعيب. كفو. مبروك عليك، مبروك عليك. المشكلة انه هذا اللي كفو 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 والله. هذا والله اذا ما كان هذا اللاعب هذا عشان والله ما كان يخرب ابدا، ما كان يخرب والله. كفو عليك، الف مبروك عليك معلم. هذا هو اللي كان ملاقي في اول ال room، نزل بعيد فكرة ملاقي. هذا كان ملاقي يا اخي والله. كفو حلو، مبروك هذا الشاب، مبروك، الف مبروك. hello هلا حبيبي، كيف حالك؟ هلا عليك، كيف الحال يا جميل؟ الحمد لله. عامل ايه يا جميل؟ كل شيء تمام؟ لوز اللوز. عامل ايه؟ حبيبي والله. تعرف شو ربحت ولا لا؟ ربحت بر بر. الف مبروك حبيبي، اسمع مبروك عليك حبيبي، الف مبروك عليك يا جميل، مبروك عليك حبيبي، مبروك. تسال تسال تسال. يلا GG GG GG.